ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبيه الداعي إلى رضوانه، وبعد. فاعلموا عباد الله حجاج بيت الله الحرام أن من مقاصد الحج إقامة ذكر الله بالتوحيد، فتارة يكون بالتلبية، وتارة يكون بالتهليل، وتارة يكون بالتكبير، وكلها أذكار تؤكد انفراد الله في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. وهكذا تظل جموع الحجيج تجأر بذكر الله، لها هدير لا ينقطع، يستحب لهم ذلك كله حال القيام والقعود والمشي والركوب والاضطجاع والنزول والسير للمحدث والجنب والحائض في الليل والنهار وعند الأسحار وفي أدبار الصلوات. فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الحج أفضل؟ فقال: العج والثج، رواه الترمذي. والعج هو رفع الصوت بالتلبية، والثج هو نحر البدن. وفي الحديث الآخر مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الطواف بالبيت وبين الصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله، رواه أحمد والترمذي وأبو داود. ومما يدل على ذلكم وأن أعمال الحج معمورة بذكر الله أن الله سبحانه حينما ذكر رمي الجمار في كتابه العزيز أتى بلفظ الذكر، حيث قال: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. وفي السعي عباد الله يقف النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا ثم وحد الله وكبره وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ومن هنا يستحضر كل مؤمن موحد أن الله سينجز وعده لمن وعد، وأنه لا يفل كيد عدوهم ويفرق شملهم إلا هو سبحانه، فهو القاهر فوق عباده وهو على كل شيء قدير، وأن النصر من عند الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وأما العباد فلا حول لهم ولا طول إن لم يكن لهم نصر من الله وفتح قريب، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ولعل من اللطائف في كون إن النبي صلى الله عليه وسلم اختار موضع الصفا والمروة ليذكر فيه نعمة النصر وإنجاز الوعد، أنه هو الموضع التي كانت تقطعه هاجر أم إسماعيل عليه السلام، تبحث فيه عن الفرج وكشف الكربة، تبحث عن الماء لابنها الرضيع، فيكشف الله أمتها ويفرج كربتها. ومن اللطائف أيضا أنه صلى الله عليه وسلم حينما ضيق عليه في مكة وأخرج منها وقف بالحزورة، قيل إنها عند الصفا، فقال صلى الله عليه وسلم: والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله، ولولا أني أخرجت منك ما خرجت، رواه أحمد. فحري بكل حاج أن يستلهم هذه العبر والعظات، وأن يستحضر وهو يقف على الصفا والمروة ما كان يقوله صلى الله عليه وسلم:
معطرا بالفأل الحسن وتغير الحال من الضعف إلى القوة ومن الاضطهاد إلى النصر. هذا هو الحج عباد الله، يبدأ بالذكر ويتوسطه الذكر ويختتم بالذكر. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا